Sizzla Kalonji. Collie Boards. السلام عليكم ورحمة الله ladies and gentlemen. المقطع اللي انا ما ادري ايش بسوي فيه، بشغل ال cam معاكم وبحاول اسوي شيء اللي هو كالاتي. راح اغير ملابسي وراح اغير الشعار اللي انا حاطه ورا، وبحاول اني ما اطلع اي شيء يدل على انها انا. قبل لا ندخل المقطع، الله يسعدكم يا جماعة الخير على اخر مقطع اللي هو تامر طلبات كوامر، والله العظيم ما قصرتوا بالدعم، اشكركم على كلامكم الطيب والجميل. ابشروا بالقادم. المهم حاب اذكركم يا جماعة ان ترى يوم الجمعة ينتهي العرض اللي 30% تخفيضات على التيشيرت، الحق الرابط تحت. وبس لا تنسى ال like والاشتراك، قاعدة ممتعة. يا لا لا يا لا يا. كمل كمل كمل، شغل شغل. ايوه شنك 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 شنك، لا تطفي لا تطفي، ما بسوي skip ما بسوي skip، ها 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 ما بسوي skip. طيب ماني مسوي skip، خلاص ماني مسوي skip. كيف حالك؟ يلا سوي capture، يلا خلاص خلاص، خدمة لازم امشي لازم امشي، عندي موعد الان اسنان. اخي تكفى انت، تكفى ابغى ال season تكفى السي عشان كذا احسب عشاني، طلع عشان فلوس. لا والله امزح امزح، لا والله امزح معاك امزح معاك امزح، بس انا بقول لك انا بقول لك بعدها نتفاهم. اسمعني شوف 6 بي، لا لا خليني افهمك السالفة. اسمعني، هلا توي مصور تامر، ميزانية مضروبة، اصبر علي شوي بعدين ان شاء الله. $10 بس الميزانية مضروبة، والله ميزانية مضروبة مرة. اقحطاني يا اخي تكفى لا تقول كذا، امشي من $10 ابشر بها. والله انك رجال. وش ستورك؟ الله يلعن ام القهر، والله اني هطف، بس يلا مو مشكلة. مع 6 بي، يلا خلاص مع 6 بي، مع 6 بي 10:30. دخلت كاسر، لا تحاول ما في مرة مرة ما في، ما معك الا 10. افضل واحد جاك الله خير. اكيد بدفع فلوس يعني ما بكون افضل واحد. خلاص امي والله. يلا سجل سجل. والله عادي لا تعطيني اياها. لا خلاص شريتها بعد ايش؟ بعد ما دفعت. لا لا اقسم بالله حرام، والله اني شريتها. صدقت الحين يا اخي، كلنا على هم سرى وانت على همك شريت. خلاص هذه بتروح للمقطع، اول واحد ياخذها $10. والله اني اسف يا اخوي، اذا انت يمديك تاخذها براحتك عاد ما يدخل فيك. صدقت الحين، صدقت. سوي capture. صدقت ايش؟ مع السلامة. شنك. والله بمشي، والله بمشي. لا اله الا الله. انت انا. شنو؟ انت انا اول. مع السلامة. شنو؟ اسمع اسمع شنو؟ ها تبي تتوب؟ ايوه بتوب يا شنك. اذكر الله واستغفر الله. استغفر الله يا شنك. اللي سويته هذا لا ما يجوز، لا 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 لا. اعلنت التوبة. يلا مع السلامة، أسأل الله إنه إن شاء الله يثبتك يا ابني. مع السلامة مع السلامة. ناس غريبة والله، ناس غريبة. عليك السلام، والله أنا حبرك الساعة. يلا مرحبا ومسهلا، خدمة. تعال. ممكن تفك وجهك بس دقيقة. شنك. مع السلامة. الله يبقيكم، أبمشي بدور لي زباين، كل شوي أعزب نفسي عند ناس. يلا مع السلامة. ها بدري دخل البرنامج عشانك. الله يسعدك يا كذاب. كذاب. تعال تعال. كذاب. هذا يا سدوب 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 سدوب. شوف كان صادق بيلتفت بس سدوب. لا لا سدوب ما تحرك، وش ذا الكذب؟ ما تحرك ما تحرك سدوب، تحرك. شوف صنم صورة والله العظيم صورة. اصبر اصبر والله انه والله شنك، والله شنك شنك، ارحم امك شنك. ما ابغى اضحك، طلعني بمقطع. خلاص بطلعك بمقطع، خلي جنبك يطلع وجهه. انا صاير صنم. يلا يعطيكم العافية يعطيكم العافية، مع السلامة. انا داري ليش احط، ليه احط 6 بي؟ ايش اسمه؟ ليه احط اس اكس بي؟ عشاني سوا. الله يسعدكم، قولوا امين. امين. فرصة سعيدة، تشرفت فيكم. الله. مع السلامة. ابو فيصل يبدا الكسرات نهدي لابو اغانينا. لا، كذاب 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 كذاب. اوه لا لا. وش هذا اللي لابسه؟ ماني لبست. شانك شانك. لا والله يا شنك. السلام عليكم عليكم. السلام والرحمة. والله جلطتني. يلا بنزلك في اليوتيوب. بالله بعطيك بوسه بالله. لا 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 لا. يلا مع السلامة، مع السلامة. والله اني احبك يا الله قلبي، مع يحبك، السلامة. مع السلامة. شنك شنك. لا اصبر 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 اصبر. ما تبت. وطلع عندك انت ما تبت. تكفى طلع عندك. ليش ما تتوب؟ كان بيني وبينك اتفاق انك توبه، وين التوبة؟ والله لا توب، والله توب. التوب. تكفى طلع عندك. ابشر والله تكفى ابشر. طيب التوب من ايش؟ طلع من اليوتيوب تكفى تكفى. إيه، بس التوب. ما ترد. التوب من ايش؟ التوب انت قول يوتيوب، انا طيب اتوب. التوب من ايش طيب؟ اتوب من السرقة. يعني حرامي انت؟ ايه. تسرق من مين؟ علقت يا الحرامي. من ابو 100 ريال. تسرق ايش؟ علق الحرامي. هلا حبيبي، كيف حالك يا رجال؟ كيف الحال؟ ابى اخذ معك مقابله. تفضل. كم عمرك؟ عمري 25 سنة. كم لك تدخن؟ أدخن؟ نعم. ما أدخن. كم لك تدخن؟ لا يكون تصور أنت. بسوي لها cut. فكنا من التصوير، لا تصورني. أدخن 7 سنوات. 7 سنوات، تبغى تترك الدخان؟ أيوة. أعطيك إياها من الآخر. تشكرني يوم القيامة على الحل هذا. يلا يلا بسم الله. والله العظيم إنه حل فعال. يلا بسم الله. هذا هو. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صحيح. الدخان من المنكرات في الدنيا. صحيح. إذا أنت بصلاتك سيدة والذي رفع السماء من غير عمد، أنت تترك الدخان. والله العظيم. طيب أنا أصلي والله. لازم تكون صلاتك مترابطة في بعضها، مو تصلي لي الظهر الساعة 8 الليل، مو تصلي العصر الساعة 8 الصباح، فهمت علي أستاذي الغالي؟ فهذا الشيء واقع تجربة في المحتمع اللي حولي. يوم مسكوا الصلاة تدعو إلى الصراط المستقيم. طيب أنت تدخن ولا ما تدخن؟ لا والله هذا وجه واحد يدخن. ماني يدخن وردي يا رجال، وردي كني ذا. فأنا أقول لك إياها من باب والله العظيم نصيحة. الله يجزاك الخير. فأنا أبغاك الآن من هذا المنبر تعطيني كلمة. من هذا المنبر، بس لا تصورني. احذفه. لا تصورني مرة. احذفه. لا تصورني. احذفه. لا تنزلني. ماني منزلك، احذفه. بسم الله. الله يبيض وجهك. أسأل الله أنه يثبتك يجعلك في جنات النعيم. إن شاء الله. والله العلي العظيم أنك أسعدتني. أنا عندي فكرة، وهذه الفكرة حلوة. أغطي على وجهك بالدور وأخلي مليون شخص بإذن الله تنام عينه يرفعون يدهم معاي. أسأل المولى عز وجل أنه يثبتك ويهدي جميع شباب المسلمين. آمين إن شاء الله. جزاك الله خير. بس اسمع، غبش على وجهك. غبش على وجهك، بس مو إذا حولت منك التالي تفتح الباب تروح تاخذه. إيش؟ مو تفتح الباب. حركات هذه ما عندي الا سيجارة يا رجال، عشان كذا حذفته. يا اخي لا والله اني اتكلم صادق، حاول تتركه. لا ان شاء الله. الله يوفقك، الله يوفقك. مع السلامة، مع السلامة. حياك الله. شنك شنك كذاب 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 كذاب. حاط صورة الزق. شنك حاط صورة، حاط صورة، حاط صورة والله. والله نحن شنك الله يقطع ابليس. حاط صورة شنك، حاط صورة يا ابن حام، ما تفهم؟ شنك شنك شنك. يلا مع السلامة، مع السلامة، مع السلامة. هلا. ما شاء الله، ايش عندك في المحل؟ وش رايك؟ انا اتوقع انه عسل. طيب شوف، ها احنا نبيع العسل. حلو. طيب حلو، بس اعطيني كمان إيه؟ حاجة ثانية، ولك مني كيلو عسل لك مجانا. بالله عليك؟ والله يعطيك عسل، ومن افضل العسل. عسل وحبة سوداء. صح صح صح، بس مخلص الحبة السوداء. اعطيك عطني الكيلو، عطني الكيلو حقي، عطني. شنق. بن صالح هو ولا لا؟ عشان اقلب شوف وجهه. لا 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 لا، هذا اسمه باور اللي يلعب صح؟ سلوهي، الله اعلم حاط كود مين باور سلوهي، والله اني ما ادري. والله الاثنين، والله نوريك. نوريك ايش حاطين، نوريك ايش حاطين. اطلع من ال game ورني. ها؟ وريني وجهه. ها شوف، يلا شوف. لا تنفخ. اصبر اصبر. بصور سناب. فين الكود؟ فين الكود؟ نسيت تحت وين يمين، الكود؟ تحت يمين، تحت يمين. ورني، قرب قرب. والله راح، وعزة جلال الله انه راح، وعزة جلال الله يا شونق اني ما اكذب عليك انه راح. يا شيخ تكفى، شوف شوف والله اني انا حاط كودك. شوف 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 حزين يا محمد. شوف شوف ها. شوف، لا تزعل لا تزعل، اسمع. شوف ايش حاط، شوف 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 ايش حاط. والله 6. اصبر شونق، اسمع اسمع يا شونق، يا شونق شونق، اسمع يا شونق. الو، اقسم بالله خسارة. يا أخي أمزح معاك. اقسم برب الكعبة اني حاط XXB والله، بس انه راح. ايش اسمه؟ انه انشال. ايش اسمه؟ SXB. ايه سمعت XX. الله يسعدكم، وان شاء الله نشوفكم كلكم ب power مستقبلا. امين امين. يلا يا حبايبي، الله يسعدكم والله سعيدة، مع السلامة. يلا مع السلامة. الله انا يرزقك ويوفقك. يلا حبيبي مع السلامة. وياك هذا. تستعبط على امي من ذلحين، اكيد مو انت، اكيد. يلا. تقول ايش اسمه؟ يلا. الى فوق XSB لازم تسوونه. ايش اسمه؟ XSB. تقول لي غلط بقوم اقتل نفسي. قوم اقتل نفسك واقتلني معاك وخلينا نموت كلنا، لان الكود هذا بيجلطني بيجلطني. يا سلام، اختصار الاسمي SXB. تمام يا اخي احبك يا الله يحبك. مع السلامة مع السلامة مع السلامة. يا جماعة الله يسعدكم، استمتعت والله العظيم بالبرنامج هذا، برنامج حق تغيير جو، طقطق، تمزح، تسولف. علمونا تحت الكومنتات تبغون زيادة، ما عندي مشكلة، لكن تفاعلكم اللي حد اذا استمتعتوا في المقطع او لا. الله يسعدكم، اسال الله انه يوفقكم جميعا. شكرا جزيلا، عقبال ان شاء الله ما نجتمع في الحقيقة ونرقص رقص تلكيكي. المهم، ما بقى لنا شيء على 4 مليون يا جماعة، لا تنسوا ال like والاشتراك. شكرا جزيلا ومع السلامة، صلوا على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. جيش السواحات نسعى خلف القمة واكثر، نلقى المحبط حاول يكسر بس الصدمة اكثر. نكبر شونق اكس بونج معلم في ضحكتكم، use SXB افضل كود في ساحتكم. فوق المليون نمضي شهادة ظهري في جمهوري، اقوى جمهور باليوتيوب بالعالم تشهد على حضوري. هذه بس بداية دامي سيد في الرواية، راح اكمل في طريقي ما اشوف صفحة نهاية.